تاع حيدير ثم. السلام عليكم ورحمة الله خاوتي. بارطاجيو لنا دخلت سلعة جديدة في الشراقة في بازار الجنة في القرية. مرحبا بكم. خليه يطلع شوية ال live ونهضروا معاه. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، بارطاجيو لنا ال live. كاين جديد مرحبا. هو دخلت سلعة جديدة شابة ما شاء الله. السلام عليكم خوتنا، بارطاجيو ونطلعوا ال live باش كل واحد فينا يستفاد وكل واحد يشري دوزان لولادو. وهي دخلت البضاعة. مرحبا بكم، رانا متواجدين في الشراقة في القرية. اكتب بازار الجنة في ال Maps يجيبك حتى لعندنا، ومرحبا بكم. كما راكم تشوفوا الحانوت ما شاء الله، التنظيم يا خاوتي، التنظيم. تدخلي يا مدام ما تلفلكش كاع، تبدايها منا مدام بالمبرات اللي كاين. شوفي ما شاء الله la variété وال quantité خاوتي، la variété وال quantité بتاع 4000، بتاع 6000، بتاع 20000. هذه مبرا ميمحة، الله يبارك خاوتي، الله يبارك ما شاء الله. كاين هذه فينيك شابه، هذه ما شاء الله خاوتي دخلتنا، راه كاينه quantité ما شاء الله خاوتي. مرحبا بكم، راه كاينه quantité و la variété كيما قلنا لكم خاوتي، راهي disponible السلعة عندنا هنا في بازار الجنة في القرية خاوتي تاع شراقه. مرحبا بكم، راه كاينه السلعة disponible خاوتي كيما عودناكم دائما، السلعة وسومه والنوعيه خاوتي، basé على النوعية، راهي النوعية جيدة بزاف خاوتي par rapport الحوانت الاخرين. رانا نخدموا سومه ما نحكيوش خاوتي، بلا ما نحكيو لكم السومه، تجوزوا للمحل وتشوفوا خاوتي بلي انا نخدموا معكم سومه قليله، راه ندو فايده قليله معاكم. كاين شي l'article خاوتي ماناش ندو فيه فايده خاوتي. مرحبا بكم خاوتي، شوفوا كيما راهي هاي واش تحوس خاوتي، ما تعياش تبدا تدور في الحوانات يقولوا لك ما كاش المدور، ما تروحش الحانوت صغير يقول لك ما كاش خاوتي، راهو المحل كبير هنا، راه كاينه quantité la variété هنا عندنا في بازار الجنة في شراقه خاوتي في القرية. même stylo تاع 1500 خاوتي، راهو عاود دخل وال quantité كاينه خاوتي، ما تخافوش كاينه. ومرحبا بكم. 15 دينار خاوتي، هذوم يبيعوه 2000 2500 خاوتي، راهو ب 15 دينار، راهو قليل تاع 15 دينار خاوتي، رانا وفرناه. هاو دخلنا عندنا هاي ستيك، عندنا l'alcool، عندنا بزاف صوالح خاوتي. جميع واحد طفل يحتاج صوالح تاع la crèche، يسحق صوالح تاع primaire خاوتي، lycée CEM خاوتي، حتى الجامعة راهم عندنا les sacs à dos. خشيبات خاوتي كاين disponible، جميع واحد وحاب يقضي لوليدو راهي disponible خاوتي. السلعة والسومه و la qualité، نكرروا ونعاودوا خاوتي، راهي السلعة والسومه و la qualité. راهم بزاف الزبائن تاعنا راهم يجوا للمحل، راهم يقولوا لنا كنتو تخدموا des bons prix خاوتي. يحقوا للمحل تشوف بعينك باللي راهي السلعة والسومه. قبل ما تجي عندنا نوصيوك حاجة خويا، روح ساوم مع الحوانت الاخرين وجوز عندنا، تصيب حاجة ناقصه خويا نعطوها لك باطل من عندنا. هذه اللي نوصيوكم بها خاوتي، راهي السلعة والسومه و la variété خاوتي. نكرروا ونعاودوا خاوتي، السومه راهي ما شاء الله، يعني راح تنقص في 500,000، راح تنقص بالك 100,000، راح تربح هادشي sac à dos. عندنا حتى ال sac à dos تاع 100,000، نخلوه لكم في اخر الفيديو، راح نوري لكم sac à dos ب 100,000 خاوتي، قليل اللي دارها. وعندنا حتى 80,000 للزوالي والقليل، ما يدخلكش الشتا خاوتي. يا راهو دخل ال marqueur في التكنو، عندنا حتى marqueur هذا تكنو ما شاء الله ما ينشفش خاوتي، هذا تمشنا ما شاء الله خاوتي، هذا خلصنا وعاودنا وفرناه. راهو دخل كاين les couleurs خاوتي، كاين les couleurs فيه الكحل noir ال vert فيه كامل خاوتي. même هنايا عندنا les surligneurs خاوتي كامل les modèles من 5000 7000 8000. دخل جديد هذا، دخلنا اليوم ان شاء الله، اوكي متوفر بازار الجنة خاوتي في شراقه في القرية خاوتي. même les stick-notes خاوتي هذو خلاصونا، عادوا دخلونا ان شاء الله بربي راهم كاينين. ها ال effaceur هذا تاع التحلاب خاوتي، هذا تحلاب جديد خاوتي، هذا تحلاب جديد، هذا تحلاب جديد خاوتي. سلايم خاوتي، même slime دخلونا les modèles بزاف. سلايم كاين هذا الموديل الاول اللي كاين مورا هذا الموديل، جبد لنا واحدة من هذا. عندنا بزاف خاوتي، حتى وين ذراري صغار راهم يدوها بلا ما يسخسوا les parents تاعهم خاوتي، راهم يرفدوها direct، يعني ما شاء الله. surtout slime خاوتي، الذراري يحبوا بزاف سلايم، هاي متوفرة عندنا بازار الجنة. وهذه العجينه، هذه العجينه. هذه سلايم خاوتي، même اللي عندهم طوموبيلات يحبوا ينيطوايو بيه. هذه سلايم خاوتي، ماشي غير للعب، مش مديوره غير للعب خاوتي، للذراري. même تحب تنقي بها tableau de bord تاع طوموبيل، تنقي بها هذه ما الغبار. تنشفش. هذه ما تنشفش خاوتي، عندكم garantie فيها خاوتي. جميع واحد تنشف له راح نعاودو نرومبورسيو له دراهم. هاي نكرروا ونعاودو خاوتي. عندنا la pâte modelée تبدا من الصغيرة كامل وطلع خاوتي، تبدا بالصغيره وطلع خاوتي. نكرروا ونعاودوا، عندنا السلعة وسومه و la qualité راهي متوفرة عندنا بازار الجنة في القرية في الشراقه خاوتي. رانا disponibles، جميع واحد يدير في ال Maps خاوتي، يديرنا في ال Maps بازار جنة راح تجيبو حتى لعندنا. عندنا parking قريب، راهو غير هنا واحد 50 متر قريب، يعني تشري à l'aise، دور à l'aise، بلاصة familiale خاوتي، احسن نوعية في الجزائر. نخدموا غير الهلال حنايا. غير ما شاء الهلال الله. خاوتي، غير الهلال، غير الهلال، احسن نوعية في الجزائر خاوتي. وصحاب الجملة سمحونا خاوتي، اليوم يحوسوا على الجمله، ما عندناش جمله، نخدموا direct للمستهلك détaillant خاوتي. مرحبا، بارطاجيونا غير live خاوتي باش توصل. كل ما تبارطاجيو راح يكونوا les bonus، راح تكون عندنا بزاف صوالح اللي نزيدو نعاونوكم فيها خاوتي. بارطاجيونا ال live خاوتي، خليه يوصل جميع واحد زوالي خاوتي ما عندوش ولا راح نعاونوه. ال partage تاعك راح يعاونو خاوتي، يا جميع واحد زوالي جميع. و même la rame papier خاوتي، هذه هي اللي راهي بزاف très demandée. هذه راهي خلاص. خلاصت. استنى غدوه ان نعاودو شاء الله نوفروها. بربي نشري زوج وراق صباح، اشري له خويا rame ب 55,000 وبصحته وليدك خويا. ما ما تبقاش يملك دايما فلوس خاوتي. تكسر في راسك. ما عاودت يملك دخلت فلوس. هذه. هذه même دخلتنا خاوتي، جبناها اليوم وراهي زادت خلاصت، ما بقاوش بزاف، surtout ال noir خاوتي وال gris تمشات لنا ما شاء الله. بقاو ال bleu ثاني، كل واحد يشحب les couleurs. même ال noir وال gris خلاصت، نزيدو نوفروها باذن الله خاوتي. راهي كاينه même l'ardoise، عندنا même حتى la trousse تاع 35,000 خاوتي، هاي دخلتنا راهي متوفرة بازار الجنة خاوتي عند وزارة العرايس. نكرروا ونعاودوا، وزارة العرايس احسن الاسعار بالك في الجزائر خاوتي بدون منافس. و même عندنا حتى الفراش خاوتي، راه في ال sous-sol تحته عندنا الفراش خاوتي. كيما راني موالفين ندير لكم les lives، راكم تشوفوا باللي سلعه وسومه وجوده ونوعية خاوتي. نكرروا ونعاودوا، عندنا احسن الاسعار في البازار الجنة خاوتي. و même عندنا في البليده خاوتي، جميع واحد يسكن في بليده ولا عندنا ثان في سوق النور، رانا متواجدين في سوق النور خاوتي. راه كاينه سلعه وسومه ثم ثاني ما شاء الله، كيما هنا كيما ليك خاوتي. نخدموا لكم اسعار ماشي تنافسية خاوتي، حنا من نفس حتى انسان خاوتي، حنا نخدموا السومه الاولى في الجزائر خاوتي. نخدموا لكم يعني من l'importateur ولا راه ب 35,000، يعني كاين بزاف les modèles، نعيا ما نقولوش السومه خاوتي يعني. خاوتي تفهم الغلاف كيف؟ فاني كاه متوفر. صح دخلت اليوم هذاك واش اسمه، صاقوتي اسمه. صاقوتي. صاقوتي اسمه هذاك وبرا. او كاين برا، ايه وفروا لهم صاقوتي. ها خاوتي صاقوتي هذه تاع اللومجه خاوتي، اللومجه هاي داخل، شوفوا خاوتي كيف تجي الداخل. في هذيك ال isolation نيتيوزي. اي والله تبقى الساندويتش تاع الطفل تاعك سخون، ولا درت له حاجة باردة تبقى له باردة الداخل، يعني هذه حتى للصيف وتسحقها خويا. شحال دار هذا ماما؟ هذا راه ب 100,000 خاوتي، راهو ب 100,000. كاين تاع بنات والكميه راهي محدوده، بصح نوفروا باذن الله خاوتي. ما بقاولناش بزاف les modèles فيها، تمشات ما شاء الله وحوسوا عليها المشتريه تاعنا ورانا وفرناها لكم. الحاجة اللي دومونديوها خاوتي رانا نوفروها، جميع حاجة تطلبها راهي تتوفر هنا في المحلات تاعنا في البليده. وعندنا عندنا في البليده خاوتي، عندنا هنا في العاصمة في الجزائر، عندنا في شراقه خاوتي، رانا متوفرين هنا. و même ال sac à dos تاع 100,000 هاو خاوتي، sac à dos ب 100,000 كاين في بليده خاوتي، وكاين في شراقه في القرية خاوتي بازار جنة. نكرروا ونعاودوا، دير في ال Maps دوكا بازار جنة تجيبك حتى لعندنا خاوتي. ديروا بازار جنة وزارة العرايس. الفراشات خاوتي راهم في ال sous-sol تحتها خاوتي، راهم كاين les lives شابين تاع الفراشات خاوتي. وعندنا واحد يتجهز في عرسها ولا كاين disponible. وعندنا ال cartable تاع 40,000، هذا تاع الدخلة، هذا تاع النهار الاول. راه ب 40,000 راهم يبيعوه لكم برا 75 و60 و80 و100,000، ربي يهديهم. راهو موفر ب 40,000، الكمية كاينه ما تخلصش ان شاء الله بربي خاوتي. راهو شو كيف داير، surtout القبيليات خاوتي، يا هام القبيليات خاوتي، يعني ما شاء الله ما شاء الله خاوتي. يعني ها شوف 3D. sac à dos متوفر متوفر، الله يبارك. متوفر ما هو sac à dos كاين. المشتري كي راهو يلحق للمحل عندنا خاوتي راهو يصيب problème. وشنو هو خاوتي هذا ال problème؟ حتى تتلف له في les modèles خاوتي، تتلف له واش يخير. يقول لك راي عليا ندي هذا. عندنا خاوتي قلنا من 80,000 sac à dos 80,000 حتى 400، وعندنا حتى لا ما عندناش 400، عندنا 480. كاين. حاجة 400 3 pièces خاوتي ويشعل الضوء. يعني شو هذا الموديل خاوتي، شوفوا هذا الموديل هذا خلاص استنى الباش تاعو خاوتي، يا بقى غير ال gris noir وال vert. هذا CEM lycée ما شاء الله، جميعة même جميعة يلبسوا خاوتي. واحد حطها chemisier ولا طفله ثاني ما شاء الله راح يجيها ما شاء الله. هذا ال sac à dos خاوتي راح يجيها ما شاء الله خاوتي، اقسم بالله خاوتي. يعني سوما و même modèle شباب بزاف، راهو tendance هذا الموديل خاوتي. بارطاجيونا غير live خاوتي، خليه يلحق الزواليه يشرو. وكاين موديل شوية تكبيس خاوتي، ديروا لنا شوية les j'aime les j'adore، دعمونا. عجبتك حاجة خونا اعطينا الراي تاعك، ما عجبتكش حاجة اعطينا رايك ثاني خويا، رايك يهمنا. انا كي تقول لي هذه راهي غالية انا غدوه نقص لها. البارح خاوتي درنا لكم live كان عندنا sac à dos 820، ما كانش اللي يبيع فيه ب 320، درناه 290. تقلقنا شوية درناه 290 خاوتي، درناه 290 الف خاوتي، تقلقنا شوية درناه 290، نقصنا له direct 20، malgré كان 820 رخيص بزاف. ها وراو شوف les couleurs تاعو ما شاء الله، ال noir هذا الموف تاعو خاوتي، شوف الكروفات مليكة خاوتي، هذا ما شاء الله. شوفوا مليح كيف راهو جاي خاوتي، شوف مليح، شوف مليح خاوتي هذا كيف راهو جاي. اعطيونا رايكم خاوتي في هذا ال sac à dos، واش رايكم فيه خاوتي؟ يا اعطينا رايكم، قولوا لنا شباب ماشي شباب خاوتي. هذا شباب même عندنا هذا 250 بنات تاع ال lycée خاوتي ولا CEM. هذا الموديل ما شاء الله فيه des couleurs هذو كنتو تشوفوا فيهم، هذا ما شاء الله خاوتي راهو très demandé ثاني، عندنا ثاني منه كمية محدودة بصح نوفروه باذن الله خاوتي. اللي يسحق مرحبا بكم خاوتي، يعني هدرنا معاكم خاوتي. مرحبا بكم. وانا حاب نقول لكم السلعة راهي متواجدة هنا، راهي متواجدة في المحل تاع البوليده، في الافريشه ولا في الادوات المدرسيه، متواجدة في كلش خاوتي. même في بليده خاوتي عندنا محل، انا في سوق النور خاوتي، في سوق النور اكتب الوزارة للاواني تديك حتى المحل تاع الادوات المدرسيه. واذا حبيتوا تجوا عندنا ومرحبا بكم مرحبا بكم في الشراقه، اكتبوا بازار الجنة يجيبكم حتى لعندنا خاوتي. والسلام عليكم ورحمة الله.